كي ننجو يجب أن نصعد بهذه السفينة الوحيدة التي سوف تنجينا من الهلاك. حسين أكبر سفينة بها نصعد للجنان بالصراط لحظات توقف وبيها نشعر بالأمان. القلب مؤمن هو يصعد وينزل اللي قلبه خان. كذب لو قالوا مثلها، هي وحدة بكل زمان، كل شي جنة وكل شي نار، وانت بيدك الاختيار. من تحب حسين وانا كل شي جنة وكل شي نار، وانت بيدك الاختيار. من تحب حسين وانا ابد ما تشوف انكسار، ابد ما تعيش انكسار، وين تلقى انسان ضحى وكل شي يملك مستحيل. طفل يرضع واهل بيته وكان للبار قليل، من عطش الاسلام شافه بدم رواه الحسين، شال بيده وجفوفه من عباس عين، وابو فاضل قال لاخويا ابدي كل عمره وحياتي حتى يبقى الدين ثابت، دم يرخص يا الحنين. حتى النجوم كانها تقول ندمت على وجودي لانني لم اشارك بيوم الطفول كي اساعد ابنة رسول الله. شقد كبير حسين اسمه لان ضحى للحياه، كل شي رايد هسه ياخذه، احكي نص تريده. يجي عرضوا على الحسين قال دين الله اللي يهمني وما تهمني المغريات. الموت جنة، ما الموت بالدنيا وجوده جنة ما فيها ممات، تعيش خالد وانت تصير انسان واعي، وابد ما تبقى المذلة، تموت سكتة لو رضيت انت الظلم. الله يجي يريد واحد يرتل القرآن يم اهل الطغاة، سيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، مو يعيش وعد اللقاعي. الله يجي يريد واحد يطلق الدنيا وشهوته ما يدور على المعارض. الله يجي يريد واحد يكون بالسر من يساعد. الله يجي يريد واحد روحه ما تدري يمينه يكون بالسر من يساعد. الله يجي يريد واحد يموت على الحق من يواعد. عيش حر وانت مؤمن، عيش حر وانت مؤمن، روحك بيوم القيامة.